مرحبا. المثل اليوم اللي ما يعرف يرقص شو يقول؟ القاع عوجة. هذا المثل له قصة معروفة أو مأثورة عنه. اكو هناك عرس كان وبإحدى القرى العراقية مالتنا القديمة، وكان من العادات المعروفة انه العادات والتقاليد بالقرى العراقية انه يحبون الدبكة على انغام الطبل والمزمار على قولتهم. وكان هناك رجال اكو يدعي دائما اني ما رقاص او راقوص، ماكو مثلي بهاي بالدبكه، ماكو مثلي محترف ولا وماكو مثلي يلحقني بهذا الموضوع. ومن اجى دوره يعني بالعرس وقال له قوم ارقص ويانا وهاي، بدأ يتحرك بحركات عشوائية على قولتهم، يتعثر بخطواته وما يقدر يتحرك يضبط نفسه رقصته ويا ويا الايقاع والدبكه. ظل شاف الناس تبوع عليه وتضحك من الاحراج مالته، ظل يضرب بالقاع ويقول شنو هالقاع العوجه ما تخلي الواحد يرقص. والناس من ذاك الوقت يضحكون ويقولوا له ما يعرف يرقص شو يقول؟ القاع عوجه.